الاوروبي كلهم داروا هذا المجلس الاستشاري للشباب والعمل الجمعوي. كاين هناك فرنسا الميدان اللي كيتخدموا فيه هو الشباب. مثلا كاين المجلس الجهوي للشباب جزيره فرنسا، كاين المهمه ديالو تعزيز ولوج الشباب للحياه الاجتماعيه والثقافيه. كاين كذا الدور ديالو هو اعطاء اراء واقتراحات متعلقه بالمشاريع الموجهه للشباب ومساءله المجلس الجهوي حولها. هذيك المراقبه وربط المحاسبه بهذا هما عندهم، لان تقريبا عم نشوف. كاين كذلك في فرنسا دائما المجلس الاستشاري للشباب مدينه مولون. انا كل مدينه هما كانوا دايرين على مستوى لي بروفانس، لان نائبه رئيس الجهه ديال الرباط ديال القنيطره باش كتكون عندنا الدوره كيحضروا المواطنين، يمكن لهم يحضروا وكيحضروا منظمات المجتمع المدني، يعني ولات عندهم واحد كرافعه، يعني عندهم واحد اذا لا ميم شوز ان المجلس الاستشاري يمكن يحضر معاه ممثلين او مسؤولين من المؤسسات الدستوريه. الو يتكون المجلس على الاقل من 102 على الاقل 102 عضو، وتتكون كل غرفه على الاقل من 51 اذا 51 ممثلين عن الشريبات الحزبيه، و20% ممثلين عن الجمعيات الوطنيه والجمعيات المحليه ذات الفعاليه. ويمكن للمجلس الاستعانه بالخبراء للقيام بمهامه، مهام محدده طبيعه والمده. العضويه في المجلس يتكون المجلس على الاقل من 50% من الشباب اللي كتراوح اعمارهم ما بين 18 و 35، والباقي كما قلت قبيله ممثلين عن الجمعيات والهيئات، يعني واحد 60 عام 70 عام 50 عام عنده جمعيه يمكن له يدخل في هذا المجلس. اذا ولكن كاينه واحد المساله هي اعتماد مقاربه النوع، يعني العنصر النسوي وذوي الاحتياجات الخاصه انهم يمكن لهم يدخلوا في هذا، لان كاين 50% و50% شباب و50% العمل الجمعوي وغرفتين وهذا. كيقولوا بان المجلس ليس للشباب فقط، ان عندنا الشباب 50% وعندنا الناس ديال العمل الجمعوي 50%. بالرجوع الى الفصلين المذكورين اعلاه، المجلس الاستشاري هو للشباب والعمل الجمعوي. الاستراتيجيه اللي تحطات كتقول بان 50% الشباب 50% بالنسبه للعمل الجمعوي، اذا كاين هناك مفارقه. المجلس الاستشاري فقط، للمجلس الاستشاري دور استشاري طبقا للدستور، وهو بذلك قوه اقتراحيه تتفاعل مع الشباب والمجتمع المدني. يعني ان هذا المجلس المهام ديالو هو الاقتراحات والاستشارات. يكتبوا بان لا يجب الخلط بين دوره ودور المؤسسات التشريعيه او التنفيذيه او القضائيه محدده بمنطوق ومضمون الدستور. المجلس الاستشاري هو المجلس مكتب دراسات للحكومه والبرلمان، يعني يجب على المؤسسات التشريعيه والتنفيذيه على الخصوص ان لا تبخس من عمل الهيئات الاستشاريه، مثلا المجلس الاستشاري للشباب والعمل الجمعوي، لان غتكون عنده المهام بزاف والمهام كثيره، وهذا اذا غتبقى تعول البرلمان والحكومات غيبقاو يعولوا عليه في جميع هذا. الوغ كخاتمه وسوف انهي عرضي هذا، اذا ما استحضرنا التجارب السابقه المتعلقه بالمؤسسات الشبابيه فان الكثير من الاستفهام والحذر والحيطه ينبغي ان يتحلى بها الفاعلون الشباب خصوصا، وبالرغم من الارتياح المسجل بخصوص منح التعاطي مع المسألة الشبابية انطلاقا من مقتضيات الدستور الفصل 171 من الدستور الذي ينص على تأليف وصلاحيات وتنظيم وقواعد سير المؤسسات والهيئات المنصوص عليها في الفصول 160 إلى 170 من نفس الدستور وتحدد القوانين. إذا اعتبارا لذلك فالأمر بالنسبة للدولة امتحان حقيقي حول جديتها في إشراك الشباب والمجتمع المدني في السياسات العمومية. إلا جبنا لها واحد المقياس ديال الحرارة ما نضبطوهاش، وبالتالي هذا مشكل اللي طاحوا فيه مجموعة ديال يعني تشكيل واحد المجالس اللي تشكلات سابقا
بما فيها مثلا ملي كندوي مثلا على اللجان لا المحليه ولا الاقليميه ولا الجهويه في اطار المبادره مثلا، كنلقاو الناس يعني ما خدوش بعين الاعتبار واحد مجموعه المقاييس، وبالتالي كنشوفوا المردوديه حاليا. وفي نفس الوقت كنلقاو مثلا داروا من 2005 باقي ما تغيروش، دابا كنعاودوهم غير هما. لهذا فهاد المعايير هذه من الاحسن انها تكون معايير محدده، ونقدروا الى حطينا مثلا واحد شباب هو مهم جدا. يعني التركيبه ديالو لهذا هي مهمه بالنسبه لان يكون هناك اندماج ما بين العمل الجمعوي وما بين الشباب. اذا هي مهمه صعبه تتطلب نضال، عقلنه، الخطوات من اجل الاعتراف بالشباب كقوه فاعله في الحياه العامه، وكذلك الضغط من اجل الاسراع باخراج المؤسسه الى حيز الوجود، والحرص على الدفاع عن الديمقراطيه والشفافيه والمشاركه الحقيقيه للشباب في تاسيس هذه المؤسسه حتى تكون فعلا ممثلا حقيقيا للشباب المغربي ومعبرا محايدا عن طموحاته وتطلعاته. هذه ثاني مرة كنجي لمدينة اسفي، مدينة شاطئية مغربية جميلة جدا. الناس ديالها ناس كرماء، ناس يعني كنفتخر انني يعني كنتصاحبت معاهم وترافقت معاهم وهذا، وانا في حزب التقدم والاشتراكيه، واليوم جيت عند رفيقاتي ورفاقي مناضلات ومناضلي حزب التقدم والاشتراكيه، وطبعا مواطنات ومواطنين مدينه اسفي.